حيدي الفلتر البيض اللي دايره. ندير الحيد فلتر، انا ما دايراش اصلا الفلتر. انا الفلتر واش من نيتك؟ عندي الفلتر خايب ديال التيك ديال من الايفون. نيتك، من نيتك، بحال اللي قلتها لبيلي ايليش، بحال اللي زعما قلتها لبيلي ايليش، من نيتك. ها الفلتر. ديري ها فلتر. هو حيدتو، عندي الفلتر خايب ديال هبطي وهذا تقودي. خايب هبطي هبطي. عندي. هبطي هبطي تقودي، هبطي اللي خايب، هبطي هبطي هبطي. نعاود لك واحد النكته، والله ما فيها خسارة الهضرة وفيها الخريط الضحك. قال لك هذا واحد خونا كيبيع الجلالب ديال العيالات، جات عند واحد المرأة عجباتو، هو لابس جلابه ديال الرجاله، عجباتو ويخشي يدو. دابا غادي يمشي يقلد الترابي ولا شي حاجه. حنا ننصحوا الدراري قل من 18 عام يمشيو. هو تا هو لابس جلابه ديال الرجاله، خشى يدو وداير لحية ولحيه مع الوقيته ديال العصر، فهمتي، قبل العصر بشي ربع ساعه، هو يخشي يدو في الجلابه وبقى كيدير لها بحال هكا. بقى كيقول: شوف هاد الجلابه راه دايرة 12 ريال. هي كتقول لي: شوف واش هذا وقت الضحك؟ صافي سيري، واش دابا هذا وقت الضحك؟ واش حنا في هاد 3 ايام دابا؟ كيقول لها: شوفي لك انت 500 درهم. كتقول لي: واش شوف والله الا انت زوين تبارك الله عليك. هو كيديرها كيقول لها: 800 شوفي 400 درهم. كتقول لي: شوف وعافاك. هو يقول لها: 300 درهم. هو يقول لها: 100 درهم، 500 درهم، خذها فابور، خذها فابور، خذها فابور. مني جاب الجبده، هو يقول لها: والله يطب امك لما كانت 12 الف ريال لديتها. قال لها: دا ولا سير تقودي. سمعتي؟ راه كشغل ديك l'appel. غير تنضيع في عمري، كنضيع في حياتي، كنضيع في شبابي. اللهم نمشي نعيش انا حياتي والله يسهل عليا. الشباب، شي الشباب تزوجتي. نزار كيسب فيك انت والياس. انا يسبني انا يسبني انا. هو من حقه هو بقاش يقدر يطلع مع كن répondre. الدريات نطلع ويتعنف ولدي. عليهم. انا طالعه مع خويا، انا بنتي إلياس هذه. أخويا. والله الا في مثابة بنتي مالك، راه داك الراس نبوس. والله الا في مثابة بنتي، والله الا كنشوفها بداك الحرير اللي لابسه، والله الا في مثابة بنتي بالله.